حبايبي، واخيرا نزلت الفيديو التيك توك اللي قلت لكم عنه من امبارح، وتعبت عليه كتير، ضليت طول النهار بس اصور فيه. فارفعوا الشاشة وشوفوه، كتير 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 رح تحبوه. او روحوا على اسمي بالتيك توك وبتلاقوه، كتير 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 رح تحبوه. اعطوني رايكم فيه. وتحدي بجنن، اول مرة بعمل هيك تحديات، so شوفوه ما بتندموا. Oh, I think she like me. Molly rocks in my green tea. Pussy boy can get out my way. I'll run up that check before I run any fades. يا جماعة، لكل الناس اللي بتسألني ليش هيك عملت، يا جواني ليش هيك عملت، من زمان لازم اعمل هذا الشيء. اللي بيعرف عن شو عم بحكي يدخل على اليوتيوب، يبحث، يكتب محمد جواني اذا ما وصله اشعار، ويشوف الفيديو اللي نشرته اليوم، بيفهم كل شيء. بنص الفيديو موجود، حطوا لايكات عليه وبشوفوا كل شيء. من بعدك. طبعا احلى شباب، وهي الشباب الطيبة هون باحلى كافيه عم متقى Garden. تحياتي يا جماعة. تحياتي لك جواني. الله حي الحبايب. اليوم حلقين، شو الحلاوة حلوين ومخفف كثير، جيبوا لي هون مخفف كثير. Okay، كثير بنسأل هذا السؤال، ايش هو ال skin routine تبعي؟ كيف انا بهتم ببشرتي؟ فاول اشي بعمله بصحى من النوم، بعدين بقوم من التخت. هون ما في حد زينا هون، تكنو smartphones، ما في حد زينا هون، ما في حد زينا هون، تكنو smartphones، ما في حد زينا هون، ما في حد زينا هون. تكنو كامون 15 Pro مع كاميرا pop up، احلى سيلفي يا bro، كاميرا جبارة 8 اضعاف ال zoom، كاميرا نار، تصوير مايكرو، صور على كيفك، 48 ميجا RAM، 6 جيجا، دويكات ولا كريلي، وينك شايفك من بعيد، كوم step، اعمل like، comment و share، بطارية 4000 ملي امبير، شاشة 6.6، تكنو غير ولك.